القرآن يطرح مفهوم آخر ومفهوم رائع جدا، وأيضا هذا لنا جميعا خصوصا للسياسيين في كل العالم، خصوصا للإسلاميين أو العرب أو المسلمين، أنه من يعتقد بالطواغيت والمستكبرين يؤمن بهم، يعتقد بهم، يثق بهم، يعتمد عليهم، يتحالف معهم، يعتمد في الواقع على وهن ووهم. هذا الاعتماد على المستكبرين أصحاب الجيوش وأصحاب القوة الناعمة وأصحاب الجبروت، الاعتماد عليهم القرآن يجيب آية رائعة، مثل رائع يقول: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء، اللي يروح الغير الله خصوصا الإسلاميين، وكم منا هكذا، مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. وكم من سياسي كالعنكبوت في العراق وغير العراق، بن سلمان وبن زايد وبن خليفة، وعندنا ما شاء الله أهون وأسخف وأحقر من خيوط العنكبوت ولو بلغ ما بلغ. من يعتمد على أمريكا اليوم وعلى المستكبرين هكذا حاله، بل حتى ربما من يثق في قلبه وآيات أخرى تخرجه من الدين. هل تعقلون أن إنسان يؤمن بموسى ويثق بفرعون؟ هل يمكن أن نتصور مؤمن يثق بمعاوية ويدعي الإيمان بعلي بن أبي طالب أو بالحسين وهو يثق بيزيد؟ هكذا زماننا أيضا. لماذا تستخدمون زماننا وكأنه لا مستكبر ولا طاغوت في زماننا؟ وكل أمة تستثني نفسها بالمناسبة، كل أمة في زمانها تقول أنا وحد وأنا معلي ومو يم الأمر، والسنن الإلهية تجري على السابقين واللاحقين دوني، وتلك الأيام نداولها بين الناس. اینجا مرکز مقاومت است.